امي اسمع وياكم تفضل يا حياكم الله ابو ذياب هلا طال عمرك عمرك يطول ابيات جميله سمعتها وحفظتها اسلم يقول يتعب الطيب على الطيب المكمل ويتحاشى النقص ويمده وقومه أيه ينطح ظروفه بقوه ويتحمل اي صح إيه ينطح ظروفه بقوه ويتحمل وكل ظرف يواجهه يصقل عزومه إيه يدري ان سلام يدري ان الطيب نعمه ويتجمل يبدا يومه بها وينتهي يومه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم سلمت ما عليك يا رجال يفرح ليجاه المحتاج المهمل وتضايق لا عجز لا يقضي لزومه سلامتكم سلام سالم ابو سليمان ما شاء الله يا لا لا